السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفو ان شاء الله لي زيتاب اخرين جداد. غنشوفو كيفاش نكريو لي شارج لي زاشا ديالنا، كيفاش نصاوبو لي جورنو ديالنا. ستركتور كنا شفنا بلان كونطابل، ستركتور شفنا لي بلان تيير، ستركتور شفنا لي كود جورنو. دابا غنديرو ندوزو ليزيكريتور ديالنا فين غنمشيو غنديرو تريتمون جورنو دو سيزي. يعطينا هنا لي جورنو غندير كود باش يتريو عندنا. يعني هاد لي جورنو اللي ديجا كرييناهم حنا في لي كود جورنو، الجورنالات اللي عندنا لي جورنو كلهم من شهر 1 حتى لشهر 12. لي زاشا من شهر 1 حتى لشهر 12، لا بونك الفونت لا كاس، اي جورنو عندنا من شهر 1 حتى لشهر 12. مثلا حنا جاتنا واحد لا فاكتور، جاتنا لا فاكتور اللي فيها شهر 3 شرينا في شهر 3. غنمشي لاشا ديال مارس، دوبل كليك، هذا فوالا الجورنال ديال شهر 3، جورنال اشا دي مارشانديز موا مارس 2013. ونشوف لا دات اللي جاتنا فيها لا فاكتور في موا مارس، جاتنا في لو 12 مثلا، جاتنا في شهر 12 في نهار 12. نمشي بطابيلاسيون، طبعا تمشي بطابيلاسيون تنوصل للنيميرو دو كونت ديال لاشا مارشانديز هو 61 11 طبعا الاصفار. طابيلاسيون هنا غندير فاكتور نيميرو، مثلا فاكتور نيميرو 123 فورنيسور. وندير اول فورنيسور عندي انا اللي هو مثلا سيما بوا، اللي انا هاد الفورنيسور عندي درت ليه لا كرياسيون ديالو في بلونتيير. طابيلاسيون غندير مثلا لاشا ب 100 درهم 100 درهم، تندير اونطري باش يعطيني الدوزيام لين. الدوزيام لين شنو تكون فيه تي في ا اللي هي 34 55 20 20. طابيلاسيون عطاني كريدي، نو غنديرها في تي في، وغندير تي في اللي هي 20 درهم. اونطري ماشي بطابيلاسيون. غندير دابا دوزت لاشا، دوزت تي في ا، غندوز دابا الفورنيسور اللي هو 44 11 ثلاثة الاصفار واحد. هاد الفورنيسور اللي هو سيما بو، غندير طابيلاسيون فوالا كتبت ليا سيما بو، تحسبت ليا هنا في الكريدي 120 درهم. اونطري باش نبقى ندوز لي فاكتور ديالي بهذا الشكل هذا. بالنسبه هذه بالنسبه للاشا. الا بغيت ندوز نسد صافي، ما تنديرش اونغيستري، نجي ندوز لوبيراسيون دو فونت. فوالا انا سديت شي جورنال تولي فيه هاد العلامه، هاد العلامه تعني ليا ان هاد الجورنال هذا راه فيه اكريتور، يعني دوزت فيه هاد لوبيراسيون. جاتني الفونت في شهر 5، غنمشي للفونت، نهبط تنمشي للفونت، لي جورنو ديال الفونت فوالا، ونمشي لشهر 5 اللي هو ماي. فوالا ماي شهر 5، ندير دوبل كليك، نكبر الجورنال ديالي. الفونت مثلا جات في نهار 4، بعنا في شهر 4، لا فاكتور فيها نهار 4. ندير 4، نمشي للطابيلاسيون، غندوز كونت ديال الفونت مارشانديز 71 11 4 الاصفار. طابيلاسيون عندي عاوتاني ندير فاكتور نيميرو، وغندير نيميرو فاكتور 34. دابا هنا كليون كيا اللي ديجا انا درت ليه ليكريتور ديالو كليون كليا. طابيلاسيون غيحطني هو في الكريدي، غندير مثلا 200 درهم. اونطري يعطيني الدوزيام لين، غنمشي نفس لو جور. طابيلاسيون غندير تي في فاكتوري 44 55 جوج اصفار 20. طابيلاسيون نفس اللي بلا تبقى. طابيلاسيون كريدي غندير 40. اونطري باش يهبط اللين. دابا عطوني اللين ديال كليون. طابيلاسيون ندير هنا كليون اللي هو 34 21 ثلاثة اصفار 1. طابيلاسيون فوالا عطاتني كيا، عطاني 240 في الديبي. ندير اونطري. دابا عندي فونت تي في فاكتوري كليون، هكا تيدوز الفونت ديالنا. نشوفو حنا الا كان عندي شي اشا والكونت ما داخلش عندي في بلون كونطابل، يعني نقدر ندوز ديريكتومون انا لي زوبيراسيون ديالي والكونت واخا ما داخلش عندي في بلون كونطابل، كندخلوه من الجورنال. مثلا نمشي في افريل، لاشا ديال افريل، ندير مثلا
مثلا الكونت ديال اش ماتيغ بروميير، شرينا مواد اوليه. ندير لا دات مثلا لو 15 لو جور لو 15 طابيلاسيون. غندير الكونت هنا اللي هو 61 21 1 3 0 باش نكمل 21 3 0 4 0 باش نكمل الكونت ديالي فيه تمييز الارقام. ندير طابيلاسيون. فوالا خصها تخرج هاد الفانات، سيتادير هاد الكونت هذا ما عنديش في بلون كونطابل، يقول لي كري. غندير كليك على كري، يعطيني هاد الفانات الاخرى. نكتب هنا 10 ماتيير بروميير مثلا، وغنحيد هاد سيزي اناليتيك وغنسد. فوالا دابا كاين طابيلاسيون. وغنديرو تاني عادي فاكتور نيميرو 34 فورنيسور، وغندير لو نون دو فورنيسور. مثلا هاد الفورنيسور هذا كنت هو ما كريتيوش، غندير فورنيسور مثلا حاتم طابيلاسيون، وندير 300 درهم اونطري. ندوز TVA 34 55 20 20 TVA récupérable sur charge 20%. نجي ندير 60 اونطري. دابا خصني يكون عندي الفورنيسور حاتم، خصني نكرييه فورنيسور والكليون. ماشي تكرياوش بهاد الطريقه ديال من الجورنال، خصني هو نبدا نمشي بستركتور بلونتيير، خصني نبدا نكري بلونتيير. كليك اون دروات اجوت ان نوفيل اليمون، وغنجي هنا ندير كليون، وغندير هنا حاتم. هنا غندير سوسيتي حاتم، كليكي هنا. هنا غنعطيه الكونت ديالو اللي هو 34 21 3 اصفار جوج، حيت ديجا عندي واحد كنت كريتو اللي سميتو كيا، اللي عطيتو 34 21 3 اصفار واحد. دابا نعطيه 34 21 3 اصفار جوج. الميساج نقول وي، ميساج هذا وي، وغندير ليتراج اوتوماتيك سيزي كونتيير ونسد. فوالا ها هو دابا عندي. غنكمل في الجورنال ديالي، نمشي لطابيلاسيون وندير كونت. انا كرييت كليون لكن الحاتم فهو فورنيسور، غلطت في هذه المساله هذه. شنو غندير؟ غنرجع ستركتور وندير بلونتيير ونمشي للحاتم دوبل كليك. ما عنديش كي نموديفي، اذا شنو غندير؟ غنسوبريمي الحاتم حيت هو خصني نديرو انا فورنيسور. كليك اون دروات اجوت نوفيل اليمون، نعاود لي زيطاب ديالي وندير هنا فورنيسور، وندير هنا حاتم. هنا غندير سوسيتي حاتم نفس كرياسيون. كليك على الخروج. هنا غندير 44 11 000 3، حيت ديجا عندي جوج ديال لي فورنيسور. هذا حاتم غيكون عندي هو الثالث. زد دير وي ليتراج اوتوماتيك سيزي كونتيير، نفس المسألة عادية تبقى تتكرر. صافي دابا غندير 44 11 000 3 طابيلاسيون. فوالا كتبات حاتم وعطاني هنا 360. ندير اونطري. دابا حنا شفنا كيفاش ندوزو لاشا، كيفاش ندوزو الفونت، دي كونت ديجا كريي ودي كونت اللي كريناهم جداد في وسط الجورنال ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.